السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير ومهنيين يا رب. اليوم في هذا الفيديو، قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، ما تنسونيش بالجام والابوني وتضغطوا على جرس التنبيه باش يلحقكم لي فيديو جديد اللي نحطهم. وفي هذا الفيديو ديالنا جيت نشارك معكم تنظيف عميق للغرفة ديالي، النيطواياج اللي نديرو قبل الشتاء. مسحت لي بلافون يعني تاع الدار كامل، انا شاركت معكم غير الغرفة ديالي، مي بصح انا بنفس الطريقة. درت الكولواغ، درت لي سانيتير، درت الكوزينة، كلش خدمته بهاد الطريقة. مسحت البلافون مليح، مسحت كما يقولك لي كوان، حكيت الدار مليح باش كي تدخل الشتا ما نخدمو شغل اللي يكون نديرو نيطواياج بصح ماشي كيما الشغل تاع الصيف. اصلا في الشتاء نهار يكون قصير. اول حاجه درتها فرغت الشمبرة ديالي، ديت لي طابل دو نوي كامل والبوف ديالي كامل، الشمبرة تاع القعد كيما وريت لكم في لا فيديو. هنايا جيت نحيت كامل الفراشين، ديت المخايد حطيتهم تاني في شمبرة تاع القعاد. دوك ندي الماطلة. تابعوا معايا الميناج وان شاء الله يعطيكم طاقة ايجابية ونكون خفيفة على قلوبكم. وإلا تحبوا نشارك معاكم هاد النوع من كما يقولوا الشغل وكلش، قولوا لي في التعليقات. و اون بليس انا يعني كتبه جدول تاع روتين تنظيف اليومي والاسبوعي والشهري، وش ندير كامل باش ننظم روحي. الى حبيتوا نشارككم به قولوا لي تاني في التعليقات. تابعوا معايا الفيديو. انا يا بصراحه ما عنديش سلوم باش نطلع ونواسي البلافون وهكا. مي بصح كيما يقولك لقيت الحل. جبت هذا الماء بالشوزة وطلعت فوقها ومسحت بيها سواء الكوزينه ولا الكولوا، البلافو تاع الكولوا ولا دوش تواليت حاشاكم، ولا الشنابر ديالي في زوج، يعني الشومبرة تاع القعد وهاد الشومبرة. المهم هنايا جبت ليان هذا تاع الماء باسينه صغيره، درت فيها شويه جافيل وشويه ايزيس وبديت البلافون ديالي. كما قلت لكم بلي راني دايره جدول. انا بصراحه من الجور اللي كنت نستنزف كامل طاقتي في النيطواياج وفي الشغل وفي كلش، وكنت نتعب روحي بزاف. يعني ملي نبدا الميناج ما نحبسش حتى نكملو وندير كلش على جه، يعني ضربه واحده اليوم هكا غدوه هكا. بهذاك النظام اللي درتو وليت نلقى بلي كيلحق باش ندير هذاك النيطواج الشهري الكبير، نلقى بلي داري ماهيش مدوده بزاف، هيش نقيه، ما ماشي كيما نخليها وفي اخر الشهر ندير كلش ويطيح عليا كلش. كل مره في وسط الاسبوع ندير حاجه. ويعني كما قلت لكم الى حبيتوا نشارككم به شارككم به.
آه قولوا لي برك في التعليقات، ونخلي لكم تاني انستغرام ديالي في اول تعليق ولا في صندوق الوصف تلقاوه. مرحبا بكم معنا في وسط العائله الصغيره ديالي. شفتوني كيما جبت البنك هكاك، درت هذا النص اللي جهه الطاقه، مسحت البلافون، راح نمسح كامل من هاد الجهه لي بلانت والارض بيان، باش كي نرد البنك تقعد لي الجهه الثانيه من الشامبره. تبعوا معايا. ودوكا كيما شفتوني كملت كامل البلافون ولحقت السياق الاخر، و حنكمل كامل الشامبره. وهنايا كملت كامل السياق ونشفت لاشامبر وبديت نرجع في الدوزان.
بعد ما كملت بصراحة الطغى ديالي كان مكرفص شوية، بصح ما قدرتش من قوة عييت ما درتوش. فرشت لا شامبر وحطيت لي صندولي ويا مزيان نقى وكان يبقى. خرجت روعة لا شامبر. كنت حنغسل لي سطور من بعد قلت خليه غدوة من داك ونغسلو باسكو كان راح الحال. وكان هذا يوم الخميس وانايا في نهار الخميس نحب مستحيل نجوزو بدون تحلية ولا زعما هكا سهرة خفيفة بيني وبين الزوج. رحت ضربت دوش ومن بعد جيت لهنايا بدلت حوايجي وواسيت شعري نشفتو واستكيتو ودرت حاجة خفيفة. كان عندي فلون في الدار سلكني باش برك نجوز سهرة هكا بحاجة حلوة. درت فلون هذا كراميل، درت الكراميل ودرت الباكي تاع الفلون فاني تاع الكراميل في فريت الحليب كانت ناقصه منها غير كاس وسربيتو في لي فيغين خليته برد شويه فوق البوطاجي ومن بعد دخلته الفريجيدار. وكان تاني ما عنديش باش نسد قهوه يعني غدوه من داك الصباح. قلت انا وقفت نكمل خيري ندير بريوش باش نسد قهوه بالصباح. درت كاس حليب دافي اللي نقصته من الفلون ودرت مغرف خميره تاع الخبز وربع مغارف سكر كبار مع خميره تاني مغرف كبيره خلطتهم بالفوي. ودرت رشه تاع الملح وهو يجي فيه حبه بيض. انا درت نص حبه يعني ضربت حبه ودرت نص وخليت نص باش ندهن به. ومن بعد بديت نزيد في الفارينه وزدت تاني مبشور الليمون كان عندي في كونجيلاتور زدته خلطته مع الخليط. وبعد بديت نزيد في الفارينه حتى تطملي العجينه. كما كتشوفوا طميت العجينه وكانت تتلاصق في اليد. حطيتها فوق فوق بلون دو طرافاي عفوا وعجنتها شويه شويه بهذه الطريقه وحطيتها في الغيسيبيون. ورحت جبت مغرف زبده. هنايا كنت نحي في الفرينه من يدي مغرف زبده ولا مارغرين اللي تكون عندك في الدار. جبتها وحطيتها فوق البوطاجي. عاود حطيت العجينه فوق البوطاجي ودخلت فيها هذيك الزبده بهذه الطريقه اللي راني نوريكم فيها. شوفوا معايا. شوفوا كيفاش ولات رطبه. غطيتها بطرشن وخليتها خمرت حتى عاد ضاعف الحجم ديالها كما راكم تشوفوا. جبتها فوق البلون دو طرافاي ديكاع زيتها وبديت نفتح فيها بالحلال بالطريقه هذه اللي حتشوفوها يعني مستطيله. تبعوا معايا بهذه الطريقه. فتحتها مليح نرش الفرينه يعني في البلون دو طرافاي كي كنت نفتح شويه شويه ونتبع نفتحها
يعني حتى نديرها مستطيلة وتكون في الحواف كامل، يعني كاري. تبعوا معايا شوفوا كيفاش. بهذه الطريقة فتحتها رقيقة. وانايا كان عندي معجون في الكونجيلاتور خدمته تاع الفراز، كنت مخبياتو الموسم تاع الشتاء، جبت منه شويه ودرته فوقها بالطريقه اللي حنوريها لكم. يعني ما مشي كومبلي. شوفوا كيفاش راح نديرو، راح نخلي جهه ما نديرش فيها المعجون. هو كان مقلاصي، كان لازم نفتحو شويه شويه بيدي، ولا غير كان بارد نسيت ما جبتوش من قبل. درتو بهذه الطريقه وخليت يعني جزء ما درتوش. هي قسم تاع تقدروا ديروها على 3 اجزاء. جزء ما تطلعش بالمعجون كما قلت لكم، وطويته بالطريقه اللي شفتوها هكاك في الفيديو. ودوكا بديت نقطع فيه بهذه الطريقه، يعني مستطيلات صغار. كملوا نقطعوا كامل بالموس. ومن بعد نجيب سنيوه ديالي، ندير فيها شويه زيت، ندهنها ونشكل البريوش ديالي. دوك تشوفوا قدامكم بيان، ونحطوه في سنيوه ونزيد نخليه يخمر لمده 4 ساعه حتى 20 دقيقه هكا. انا عفوا ما دهنتوش بالزيت، رشيت شويه فرينه. هي من الاحسن ديري زيت باسكو كي يسخن هذاك المعجون يسيح وانا تحرق لي شويه في السنيوه. يعني من الافضل ديري زيت وترشي شويه فرينه باش ما يتحرقلكش، ولا بابي كويسون. كنت نروليه بهذه الطريقه ونحطوه في السنيوه. بعد ما يتضاعف الحجم ديالو كما راكم تشوفوا، ويعني ماشي شرط معجونه، تقدروا ديروا داخلو واش حبيتو. بعد ما تضاعف هكا الحجم، جيت دهنتو بالصفر هذاك اللي قعد لي البيض، يعني نص حبه بيض اللي قعدت لي، وندخلوه للفرن. هاوليك بعد ما طاب البريوش ديالي بصراحه جا بزاف خفيف وطري، وطول وهو طري، يعني ما مشي تمتم عاودي بس ولا نشف. فوالا دوك نطفي لكم الفلاش وشوفوه من الداخل كيفاش خرج. شوفوا بعد ما طفيت الفلاش وبان بيان من الداخل كيفاش جا مقطن، ولا غير ما شاء الله. يعني هاد الوصفه انا لقيتها في انترنت، جربتها وصلحت هايله، ولقيت بلي ما فيهاش بزاف مقادير تجي العجينه روعه كيما شفتوا. دوكا فضلت نرشو بسكري كلاص، يعني لمسه درتها من عندي، رشيته بسكري كلاص وحطيته في علبه، ولقينا الصباح باش نستقهواو. هذه هي. ومن بعد ما جا الزوج ديالي كان جاب لي معاه بالو بلي تعبت في النهار، يعطيه الصحه وربي يخليه لي كما يقول لك ويطول عمره. جاب لي معاه كاساتاي من برا وشويه كاوكاو على الجمر. انا من نهار اللي جربت هذا الكاوكاو اللي يطيبوها يحمصوه على الجمر وليت مدمنه عليه. وجاب لي هذيك وانا درت له فنجان قهوه وحطيت هذاك الفلون. وجاب لي مسكين هذيك اللصقه تاع الظهر اللي تنحي لي دولار، باسكو والله غير يدي دارت فيها حاله بعد ما درت الميناج. ومن النهار اللي درت هذايا الميناج قررت ندير نظام للشغل ديالي باش ما نهلكش صحتي. هذه هي. وقعدنا قاعده كما يقول لك مع بعض، وقصرنا وضحكنا وتفرجنا فيلم وخلاص السهرة ديالنا. وان شاء الله يكون هذا الفيديو خفيف على قلبكم. ما تنسونيش بالجام والابوني وتضغطوا على جرس التنبيه باش يلحقكم لفيديو جديد اللي نحطهم. ودمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.